السلام عليكم البنات، كيف بقيتو؟ شوية كيف بقيتو مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة حفيظة وبناتها، فيديو جديد على القناة. المهم البنات، اليوم بغيت نشارك معكم حلوة عيد ميلاد بسيطة واقتصادية جدا ديال الدراوش، بغيت نشاركها معكم ان شاء الله. عيد ميلاد ديال ولدي ودرت له حليوه هكا في الدار بسيطة يعني اقتصادية. انا كنت من زعما انا متاكدة زعما غتعجبكم، حيت اقتصادية البنات، كطيح قل من 20 درهم صراحة، وكتصوبوها في الدار وكتجي لذيذة، ثقوا بيا جات غزاله ما شاء الله. ها انتم انا شاركت معكم مقطع ونشارك معكم شوية المهم لقطات من عيد ميلاد ديال ولدي ان شاء الله. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، هانتوما تبعوا معايا ان شاء الله المقادير، ومقادير كيف قلت لكم بسيطة. هانتوما كيفاش كتجي البنات، كتجي غزيله بزاف. هانتوما جات زوينة بصراحة وبغيت نشاركها معكم، كتستحق صراحة التجربة. هانتوما كيفاش كتجي غزاله وبسيطة واقتصادية، وكتصوب يعني غير في الدار كي قلت لكم، اقل من 20 درهم. هانتي صوبتي حليوه وفرحتي بها الوليدات، عيد ميلاد او شي مناسبة هكا، شي حاجة بسيطة. المهم البنات هانتوما كما كتشوفوا هنايا عندي ندوزو المقادير. عندي جوج بيضات، هنايا درت جوج بيضات طبيعة الحال غسلتهم البنات، ضروري كنغسلوا البيض حيت فاش كنديرو في الثلاجة راه ما كيكونش مغسول. البنات هنايا راه جوج بيضات درت، غادي نطربهم مع واحد نص كاس البنات ديال السنيده، نص كاس ديال السكر على حسب السكر. الكيك غيكون يعني سميتو حلو، داكشي علاش كيكة عيد ميلاد كتكون حلوة، يعني ما غاديش ندير السكر بزاف la génoise. داكشي درت غير نص كاس. غنطرب هاد جوج بيضات مع السنيده. المهم البنات عندي واحد نص كويس ديال الزيت غنديروه هكا خويط خويط وانا كنطرب. بالنسبة للسكر درت نص كاس ديال السكر حيت la crème غتكون عندنا حلوة. ندير البنات هنا كاس ديال الحليب عامر، هذا هو اللي عبرت به سنيده وعبرت به الزيت، ها هو كاس الحليب عامر. البنات عندي هنا كاس ديال الدقيق، ها هو كاس ديال الدقيق عامر، ها هو نضرب له في هذا الغريب هذا. هنا البنات الكاكاو بالشكلاط ها هو غادي نغربلو. الثانية حتى هو غادي نزيد واحد الكاس ديال الدقيق، درت الكاس الاول مع الخليط الاول، هذا الكاس الثاني ثم غادي نغربلو وغنزيد معاه جوج خمارات. هي الاولى الثانية الوزن 8 غرام. هادشي كله عاد غنغربلو هنايا نقربو. صافي البنات هنا راه زدت ليا جوج كيسان ديال الدقيق، راني الاول مع الخليط الاول والثاني راه مع راكم شفتوا، المهم كلشي في الفيديو. وهنا واحد نص كاس البنات ديال الماء، راه داك غير باش عبرت الحليب باش هو هكاك داير، عبرت به الحليب والزيت كندخلو في هذه حتى الثاني، ما كنزيد لا دقيق لا شي حاجة، كندخل في هذا الخليط. صافي دابا الخليط ديالي هو واجد. المهم البنات ها هو الخليط، انا خلطت هو القوام ديالو. دابا انا فرشت الطبسيل ديال الفران ديال الكاغيط. دابا غادي نسوس هذا الخليط هانتوما المهم البنات انا سرحت الخليط هانتوما كما كتشوفوا. دابا غندخلو ان شاء الله للفران. البنات بعد ما طابت هي حيدت لها الجوانب هادو كيكونوا يابسين، وكتعبر باي كارطون، هما هذا كارطون الدفتر ديال المدرسة كنقطع على حساب هذا، كديري هكا كتقطعي على حساب مربع حتى هذا عاود كتقادي نفسو وكتقطع. المهم البنات انا عندي هنايا هاد هولا هولا la crème اللي غنخدم بها، نتوما خدموا باي كريم بغيتو، سواء السائلة ولا. غادي نخدم بها. غنفتحها بعدا ونولي معكم. المهم البنات، هاد la crème هي هانتوما كتشوفوا، انا خدمتها هنايا. غنزيد عليها دانيت ديال الشكلاط باش كتعطي اللون. المهم البنات، راه انا مولفه كنجيبه ولا سميتو زعما سائله. هذه جبتها ماشي سائله، جبتها يعني مخدومه، غير طلقتها انا وصافي بال batteur. عرفتي، انا اول خطره كنجرب هذه اللي بصراحة ما مخدوماش، زعما مخدومة ناضيه. ما كنت كنجيبها انا سائله، ما عرفتش دايرة بحال الفروماج. غنزيد عليها هاد دانيت ديال الشكلاط. البنات، غنزيد عليها هاد دانيت ديال الشكلاط باش تعطي داك اللون. المهم البنات، الكيك ديالي هو هذا. هانتوما انا قطعته طريفات على هذا الشكل هكا، مربعات بداك الاخر. هانتوما، وهاد الطريفات غادي نكمل بهم. دابا غادي نسقيها بالقهوه. المهم البنات، عندي هنا واحد الكاس ديال القهوة اللي غادي نسقي هاد الكيكه. انا درتها غير في القطاعه، جاتني هي اللي زعما عملية ومواطيه، كتجيني فيها الكيكه نيشان. غادي نسقيها بهاد القهوة هادي. البنات، انا سقيتها. دابا هادي اللي طربت غير بشوية كنديرها باش ما تهبطليش. هانتوما ندير هادي من الفوق، نكبسها كاملة باش نزيد فوقها اخرى. غادي ندير البنات الطرف الاخر حتى هو فوق هذا، حتى هو البنات غادي نسقيه بالقهوه. كويس القهوة اللي عندي حتى هو غادي نسقيه. فوقها هاد la crème، هانتوما. نكمل البنات بهاد الطريفات اللي بقاو لي، حتى هما نكمل بيهم. المهم البنات، كما شفتوا راه مشى ليا المقطع اللي كنت زوقت فيه الطورطه، زعما الكيك وداك الشيء مشى ليا البنات، قلبت عليه ما لقيتوش، وقلت ضروري نحط لكم المهم ونقول لكم شنو كيفاش زوقتها. زعما صراحة البنات، راه كيشفتوا انا زوقتها، درت لها يعني داك هذاك حتى كملت غير داك الجوين باللي قلت لكم غادي نكمل، بقى لي واحد الطريف صغيور. المهم كملت بدوك الفريتات وداك الشيء من هذا، راه كتجي زوينة واخا تكملوا بها راه ما كتبان ما حتى شي حاجة. دوك الفريتات اللي بقاو ليا كنت قطعتهم الجنيبات بهم باش كملت داك الطريف اللي من هيها. صافي البنات، وزوقتها عاود بقى لي واحد شوية درتو في جيب الحلواني. ما بصراحة ما عندي لا جيب حلواني لا والو، غير واحد ميكا مغسوله قبطتها وبقيت كنزوق بها. صافي البنات، درت بها دوك الوريضات. وبالنسبة لدوك الشكيليطات اللي من الجنيب هذوك البنات، درت لهم هذاك السيليكون اللي درت دوبت الشكلاط ودرتو فيه، درتو في ال congélateur دغيا دغيا جمد، وزوقت مع الجنيبات. وهذاك الوسطاني هذاك غير الشكلاط حتى هو دايب، كبيتو في الوسط باش يعطي داك المنظر يختلف اللون على الكيك. هذاك كان في ال marron باش يجي هذاك الكحل يعطي واحد اللوين زوين، وصامون الزواق كيبقى على حسابكم. وهذاك راه بنات الشكلاط عاود من الجنيبات درتو هكا خطيطات حتى هو، ومن فوق دوك الوريضات حتى هو الشكلاط هذاك عاود زوقته هكا عاود من الفوقه بالميكا اللي درت، هذيك الميكا النقية اللي درت بها هذا. صافي البنات، ما عندي نيت لا جيب حلواني لا والو، المهم كلشي بسيط وكلشي اقتصادي. يفرحوا بوليداتكم داكشي اللي عندكم في ديوركم، هادشي اللي كاين البنات. صافي هذه هي الطبيله عيد الميلاد ديالنا، ما كاين حد البنات غير انا ووالديا وخويا وولدي خلاص اللي عنده عيد الميلاد. صافي هادشي اللي كاين البنات. شريت له جوج نفيفخات، وحده فيها félicitations وصافي البنات، والاخرى عاود فيها الطوموبيلات، كيعجبو هو الطوموبيلات. وهاد الطريبيش هذا اللي فيه واقيلا ما سميتو. داك ماوسي ماكس واقيلا، انا مابقيتش، المهم انا ما عارفاش السمية ديال هاد الرسوم. المهم البنات هادشي اللي كاين، و7 سنين هادي، هانتوما دابا عنده 7 سنين. الله يجعل يا ربي ذرية صالحه ويرزقني بره، وكاع الوليدات اللي عندهم في هذا الشهر عيد ميلاد كنقول لهم عيد ميلاد سعيد، والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي، امين. هادشي اللي كاين البنات، تشوفوهم كيما بغيتو ويجعلهم ذرية صالحه طيبه، امين يا ربي. والمهم البنات هذا هو العيد الميلاد اللي درت معكم. المهم شاركت معكم القطط بسيطه، كي قلت لكم ما كان حد، راه غير حنا بيناتنا، غير والديا وخويا وانا وليدي، خلاص وصافي. هادشي اللي كاين البنات، درنا عيد ميلاد بسيط، المهم فرحتو بحليوه بسيطه. انا كل عام صراحة كندير له حليوه يعني بسيطه، ما كنديرش عيد ميلاد كبير ولا شي حاجه، عادة البنات. صافي هادشي اللي كاين. هانتوما كما كتشوفوا طبيله بسيطه، كويسات اللي نكبوا فيهم العصير، داك العصير البنات كنا نشري مناضه، حتى جبت عصير قلت حسن وخلاص. البنات كنت جي شريت له واحد جوج شميعات، ولكن قالت لي ماما جيبي الرقم حسن من بزاف ديال الشمع ديريه في زعما تزوقي به في الطورطه تما في الكيك. صافي البنات هنا طفى الشميعات وكنقول له عيد ميلاد سعيد، وعيد ميلاد سعيد كاع الوليدات كاملين. البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى الاعجاب ديالكم، شكرا لكم على المتابعه. ما تنسونيش البنات من les likes، وإلا عجبتكم الكيكه كتبوها لي في les commentaires وديروها البنات، راه غادي تعجبكم انا متاكده، راه جات غزاله ما شاء الله، جات زوينة بصراحة واقتصادية بزاف بزاف بزاف. انا قلت لكم راه طاحت المهم قل من 20 درهم. هادشي اللي كاين البنات، ونفرحوا بها وليداتنا، وهادشي اللي كاين، حويجه ديال الدار ونفرحوا كي قلت لكم بها وليداتنا. ووصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على المتابعه. ما تنسونيش البنات من ال like ديالكم، اللي اول مرة كيشوف القناة ما تنساش من abonner للقناه، وبسلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.